عليكم متتبعي قناة الطبخ والجمال مع ملاك. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وبخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نصيب واحد حلوة الخليط. كنحتاجو في هذه الحلوة ربعة ديال الزبدة، ممكن ديروا زبدة مارغرين ولا اي زبدة متوفرة عندكم، خميرة بيضاء، 2 خميرات حمرين، ممكن تستغناو على الخميرة البيضاء اللي هي الفاني. كنحتاجو كاس ديال الكركاع من بعد ما حمرته وطحنته، كاس ديال اللوز حتى هو من بعد ما طحنته وحمرته، كاس ديال الزبيب اللي قطعته قطيعات صغيورين، كاس ديال الزنجلان اللي هو السمسم، كاس ديال الزيت ما عامرش، وكاس ديال سنيده، والدقيق على حسب الخليط. نبداو ان شاء الله. انا درت الزبده في هذه القصريه هذه وغادي نضيف عليها سنيده، وغادي نبدا نخلطهم حتى كيتخلطوا السنيده وديك الزبده بحال هكا. صافي حتى كتخلط ديك السنيده مع الزبده، وكنبداو نضيفو الزيت شويه بشويه. صافي بحال هكا كنكملوا داك شويه الزيت اللي بقى. صافي حتى كتحسوا بديك الزبده تمزجات مع ديك الزيت، وما كتبقاش تبان لكم الزيت مازال هكا بلي معزول على الخليط على الزبده. صافي كنحصل على هذا الشكل هكا كريمي. صافي كنبداو نضيفو هاد النواشف. كنديرو الزبيب، الزنجلان كما قلت لكم من بعد ما حمرتو، الكركاع واللوز، ممكن ديروا شويه القرفه الا بغيتو كتجي زوينه بالنسبه للناس اللي كتعجبهم القرفه. ايوا غنزيدو هذيك الفانيا كنعيا نزيدها مع ديك الزبده ماشي مشكل، نضيفها دابا. صافي كنبداو نخلطو هاد النواشف. هذه حلوه ساهله دغيا كتوجد وكتجي زوينه وبنينه. وبالنسبه للناس اللي ما بغاوش يديروا سنيده يديروا السكر كلاصي واحد شنو كيعجبو. ودابا غنبداو نضيفو الدقيق تتبان لك هذاك الخليط يتجمع، تيولي بينا غير يتجمع تيولي كره. غنبدا نزيد الدقيق من بعد ما غربلتو. دابا غنزيد ديك الخماره، انا غندير غير خماره ونص تقريبا، ها نتوما درتهاش كامله. صافي كنبدا نخلط
تيبان لي بلي باقي خاص الدقيق. كما قلت لكم كتضيفوا حتى كيتجمع بحال الخليط ديال الغريبه، حتى كيبدا يتجمع. هانتوما كما كتشوفوا معايا، ها هي بدات كتجمع. صافي تجمعات. صافي بحال هكا حتى كيبان لك بدات كنشوفوها، نقيسوها بيدينا ونشوفوها بلي بدات كتجمع بحال هكا بحال هكا. صافي ودابا ان شاء الله غادي نبداو نجيبو الطاوه ونبداو نصيبو الشكيلات. ودابا غادي نبقاو قادو، غادي نكوروها بحال هكا على حسب القياس اللي بغيتو نتوما. كنكورها بحال هكا وكتجيبوا المرشم اللي بغيتو على حسب اللي عندكم. انا هذه اللي عندي، كاين اللي كيستعمل شحال تاع الشكال. وكتشدوها بحال هكا وكديروا الزواقه. شتي كي كتجي واش كتبان. صافي وكنديروا بحال هكا. بغيت نوريكم. كتجيبوا الطاوه اللي غتدخلوا الفران وكتدهنوها بالزبده ولا اللي بغيتو. المهم انا درت ليها ورق الزبده. ونعاود ثاني نكور بحال هكا ونجيب ثاني الطابع ديالي. الا خفتي الطابع يلصق في الحلوه ديروه في الدقيق. انا درت واحد الزلافه فيها شويه الدقيق بحال هكا، ديروه في الدقيق باش ما يلصقش. نبداو ثاني نصيبو كويره اخرى بحال هكا ونرشموها ونحطوها في الصينيه. نصايب معكم واحده اخرى. بحال هكا ونبقاو مستمرين في هذه العمليه حتى نكملوا. صافي هاني كملت التشكيل ديالهم. شتي كتيجيو. ودابا غادي ندخلهم للفران على درجه مهيله. وها هي الحلوه من بعد ما خرجتها من الفران نخلوها تبرد شويه ومن بعد نفندوها في السكر كلاصي بحال هكا. دخلوها تبرد شويه باش ما تفرتش معكم. نفندوها مزيان في هذا السكر كلاصي بحال هكا. ونبداو نحطو صافي. ونسيت ما قلت لكمش الا بغيتو ديروا شويه د الملح، غير شويه قبيصه د الملح. صافي كنبقاو مستمرين على هذه الطريقه حتى كنكملوا. وهانتوما بغيت نقول لكم كي كتجي، انا حمرتها شي شويه، كتجي محمره، كتجي زوينه وبنينه. وكما قلت لكم الا بغيتو ديروا لها شويه د الملحه وما راه ما درتهاش، هي درت شويه د الملحه كتجي زوينه مع كتخلط مع ديك الحلاوه. درنا سنيده وسميتو كتعطي واحد لوغو زوين. صافي كنبقاو مستمرين على هذه الطريقه حتى كنكملوا. هذا هو الشكل النهائي تاع الحلوه تاعنا تاع اليوم. هانتوما كما كتشوفوا معايا راه كتجي زوينه، عرفتي بنينه، فيها واحد المذاق زوين وسهله التحضير. ممكن اي واحد يحضرها
واخا يكون ما عمرو كاع صايب الحلوه، هي ساهله وناجحه 100%. هانتوما ها الشكل تاعها كيفاش كتجي على هذا الشكل، كتجي زوينه وهشيشه. كنتمنى تعجبكم الحلوه، وتنقول لكم بالصحه والراحه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.